على مدار 112 عاما ومنذ تاريخ تأسيسه لم يكن نادي الزمالك قلعة بارزة في الرياضة المصرية والعربية والافريقية فحسب بل كان مسرحا مميزا لعرض العديد من الفنون والثقافات المختلفة واحتواء عدد كبير من نجوم الفن والثقافة الزمالك لم يغفل دوره في الجانب الفني والثقافي على مدار تاريخه بل كان من أوائل الأندية المصرية الذين اهتموا باحتضان الندوات والصالونات الثقافية داخل مقره واستضافة الكثير من العروض الفنية كعروض الموسيقى العربية ومسرح الأطفال وإقامة حفلات غنائية لكبار نجوم الطرب المصري والعربي الأصيل وكشف العديد من نجوم الثقافة والفن عن مدى انتمائهم وعشقهم للزمالك واعتباره نموذجا حيا ومثالا يقتذى به بين الأندية المصرية في احتواء الجانب الفني والأدبي والثقافي منذ نشأته ويأتي الأديب الراحل نجيب محفوظ على رأس قائمة عريضة من عشاق ناد الزمالك من قبل نجوم الثقافة والفن في مصر والتي تضم أسماء لامعاء عديدة أبرزها الفنان الراحل محمود المليجي والكوميديان الراحل إسماعيل يسين وأشهر من قام بدور المعلم في تاريخ السينما المصرية الفنان الراحل محمد رضا كذلك نور الشريف ومرفة أمين ودلال عبد العزيز وتطول القائمة لتشهد عدد لا حصر له من نجوم الفن والثقافة في مصر والوطن العربي المنتمين بشدة للنادي الأبيض في مقدمتهم أمير الغناء العربي هاني شاكر والكينج محمد منير والهضبة عمر دياب والمطرب الراحل محمد رشدي والمطرب متحة صالح والعالم الراحل أحمد زويل والكاتب والمؤلف دكتور متحة العدل وشقيقه المنتج الكبير جمال العدل والروائي عمر طاهر ويتزعم المطرب الراحل فريد الأطرش قائمة نجوم الطرب الأصيل من الأجيال السابقة العاشقة للكيان الزمالكاوي حيث كان دائم الحضور لمباريات فريق الكرة بالنادي من قلب المدرجات بالإضافة إلى موسيقار الأجيال محمد عبد الوهاب وأساتذة الكوميديا في السينما المصرية عبد المنعم مدبولي وفؤاد المهندس فضلا عن النجوم صلاح ذو الفقار وأحمد مظهر وأحمد رمزي وصلاح عبد الله وعزة أبو عوف وماجد المصري وحسن حسني ومجدة وأحمد السأة ومحمد هنيدي وأشرف زكي كما اشتهر الفنان الراحل شكري سرحان بتعصبه الشديد في حب الزمالك فعند سؤاله في لقاء تلفزيوني سابق عن الانتماء الكروي لنجله أجاب ليس من الممكن أن ينام في بيت شخصا لا ينتمي للزمالك كما سكن الزمالك في قلوب وعقول عدة نجوم أخرى للفن والثقافة في مصر أمثال فتى الشاشة الأول رشدي أباظة والنجم اللامع أحمد عز وامبراطور السينما المصرية الراحل أحمد زكي والفنان الغنائية سميرة سعيد والفنان أحمد رفعت والمطرب محمد محي كذلك محمد الحلو ومحمود العسيلي وشرين رضا والراحل عامر اشتركوا في القناة